أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. سبحان الله. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. الله أكبر. النجم الثاقب. سبحان الله. إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. فلينظر الإنسان مما خلق. الله. خلق من ماء دافق. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. سبحان الله.
فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. الله أكبر. سبحان الله. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. الله أكبر. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. فما له من قوة ولا ناصر. سبحان الله. فما له من قوة ولا ناصر. سبحان الله. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولل
سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى الله أكبر. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى الله سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر الله أكبر. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم.